آسيا، يعني أنا شو ممكن أعمل لخفف عن حالي شوي؟ كثير مرعوب من الفحص. واضح كثير إنك مرعوب، ورقتك لهلا فاضية، ليش يا زلمة؟ ما عم بفهم حل شيء، ما بعرف. طب يلا ركز كثير منيح، إذا بدك مساعدة ساعدك. انزين. وبس كنت عم بسألك عن استياء الفلاحين وقتها، بس مادة التاريخ أكثر ما آسف، في ناس عم تتنقل هون، قل لك مين هن؟ مين؟ لؤي عم يتنقل. كذابة آسف، كذابة. لا لا لا. يلا. طولي بالك. لا آسف، لا آسف. لا لا، يلا. آسف، بس هيك، بس هيك. أنا بدي أتنقل. آسف. لبرا، يلا. لا يا آسف. يلا. بس هيك، بس خليني أحكي كلمة، بس كلمة. والله العظيم. لبرا لؤي. آسف، أنا ما بتنقل، هي اسأليهم للشباب. لؤي لبرا. آسف، آخر مرة. لا. كرمالك. لا. بس أنا ما بطلع، بس كرمالك. عامل خبرتك انت وياه. امرك انسي. شو حكينا؟ يلا. امرك امرك. خلص بقى، يلا عينك خبرتك انت وياه. محمد على قتلي هلا، بس انزل. طارق، طارق، قد ايه بده الفحص ليخلص؟ ما بعرف، هلا هذا وقته، هذا وقته لؤي، هذا وقته. لك ايه هو اللي تعالي ناخذه. شو دخلني؟ بعد عني ها، اترك شعراتي. ما بتلعبي معي بنوب، بتعرفي ليش؟ لانك مانك قدي، فهمانه ولا ولا لا؟ اترك شعراتي، اصلا انا شو دخلني؟ انت اللي ما كنت حافظ. انا اللي ما كنت حافظ؟ ايه انت. بتعرفي شو كنت ناوي اعمل بس لاشوفك؟ كنت ناوي ابزق بوشك، بس غيرت رايي. لا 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 لا، ليش بدك تعمل شو؟ لا حدا يتدخل، لا حدا يتدخل. بتعرفي ليه غيرت رايي؟ لانه البزق خسارة فيكي يا بشعة، يا زبالة البنات. ليش هيك عم تحكي عني؟ انا ماني بشعة. اكيد اشوفك. يا عمى، يا اخي وعد عليك، وعد عليك. طارق، عم تضرب، لا تضرب ايدي عليك وعلى اللي خلفوك اذا بدك. اسمع لؤي، سيرة اللي خلفوني ما بتجيبها على لسانك ابدا. لا لا لؤي، سيرة اهلي ما بتجيبها على لسانك، سمعت؟ ما تقوم هدي شوي. شوي عم تمد ايدك علي يا كلب. تطلع 60 كلب. اسمعوا، لا اصلا لو كان فيك شوية رجولة ما كنت بتمد ايدك على بنت يا كلب يا تافه يا واطي. تعالوا اسمعوا مين عم يعطينا المواعظ يا جماعة، تعالوا اسمعوا. الموزع شغيل الكازينوهات. انا يا طارق، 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 طارق. خلص طارق، روق شوي، روق، خلص.